السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة ولد زومي في إسبانيا. نطلب الله سبحانه وتعالى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم خوتي بغينا نشاركوا معكم واحد الغدا ديالنا غنديروه ان شاء الله يا ربي في الطبيعة، لان بحكمي كتعجبني الطبيعة وكنخرج دائما الطبيعة وكتعجبني الطبيعة. واليوم قلت علاش لا ما نخرجش العائلة ديالي ونتغداو في الطبيعة. كما كتلاحظوا معايا بعادين على المدينه، جينا في واحد البلاصه بعيدين على المدينه. كاينه هنا الاكثريه الناس عندهم الغراسي وداكشي كما كتلاحظوا معايا. كاينه بيبي، كاينه دجاج، كاينه حتى واحد المعيزه انا غادي نوريها لكم. انا كيعجبني هذا، كيعجبني الطبيعه. شوف الدجاج تبارك الله تا هو غير دلع، لان كنصور هذا الفيديو الدجاج بوحدو هنا مطلوق، ما كاينش اللي ادير ولا شي حاجه. والمعيزه كذلك كما كتلاحظوها معايا تا هي ديال واحد السيد هنايا طلقهم. وهاد البليصه هذه كما كتلاحظوا معايا راه قريبه على المدينه. الا كتلاحظوا معايا المدينه هي هذيك كما كتلاحظوا معايا. بحكمي عندي واحد الغريصه هنايا كنجي كنخرج انا بولادي مره كنتغدى في الطبيعه وداكشي. ولهذا بقاو معنا لهذا الغديوي الشعبي، وغتشوفوا الغدا ديالنا شنو غنتغداو وشنو غادي نستعملوا في هذا الغدا ديالنا. وخليوكم مع هذا الفيديو من البدايه الى النهايه، وتحياتي لكم وكنبغيكم وكنموت على المشاهدين ديالي. هانتوما اخوتي كما تابعتونا الغديوي البسيط ديالنا في الطبيعه. جبنا شويه ديال الدجاج كما كتلاحظوا معنا، جبنا الدجاج ها هو كما كتلاحظوا. جبنا عاوتاني القطبان، لان اللحم هنا في اسبانيا رخيصه، ماشي شي حاجه غاليه ولا يبان لكم هادشي هذا راه رخيص. وجبنا الكبده تا هي، وجبنا نعم سيدي البصله جبناها من المزرعه كما كتلاحظوا معايا. ودرنا الربيع ديالنا هنايا تا هو، والثومه تا هي، ها هي الثومه عاوتاني من المزرعه كما كتلاحظوها معايا خضراء، والبصله تا هي. وجبنا هاد البركه هادي المناضه، الماء، المهم كل ما كنحتاجو، الترموس باش غنديرو القهوه تاني عاوتاني، المهم ديسير بلا من هذا. المهم اي حاجه بقاو معنا على هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي من البدايه الى النهايه. هانتوما كما كتلاحظوا معايا خوتي، ها هو بدا العمليه ديال الشوا. كما كتلاحظوا معايا الدجاج اللي كنت وريت لكم هو هذا. البارح شريناه وتشرمل في الدار، بايت في الدار وداكشي. ايوا اليوم احنا غادي نباليو به كما كتلاحظوا معايا. هانتوما 6 ديال الدجاج هكاك كنديروهم وكيداروا يشواو بحال هاد الطريقه هذه. المهم اي حاجه غنشاركوها معاكم. وهذا نعم سيدي تا هو البرد هذاك الغلاي ولا البقراج ولا شنو كيقولوا له بالهذا باش كيطيب فيه الماء باش كنديروا فيه اتاي. وهاد البرمه هذه ما ربما تا هي نديروا فيها عاوتاني البيصار ولا ما نعرف، ما عرفش شنو غيديروا موالين الدار هنا هاد النهار هذا، الله يحفظه الله يخرجها بخير، ولا غيديروا البقوله وقيله والله اعلم. هانتوما الاخوان كما كتلاحظوا معنا، ها البصله طايبه، ها الشوا، ها الدجاج، ها الهدا، ها تفصيل اخر. المهم الفاميليا اليوم مبرعه حيه انا عاوتاني. ولكن في الاخير عاد باش نبين لكم واحد الممثل كبير اليوم كاينه معنا هنايا. هو هذا قول لهم، ها هو اللي كيضرب الشوا، فهمتي؟ لابد. انا عاد غنبين لكم. جا عندنا من الامارات، من السعوديه، جا عندنا هنا اليوم من قطر، قتلوني بالجوع وجيت لهنا. هادشي اللي كاينه. ولكن في الاخير عاد باش نبين لكم هو السميه ديالو الممثل الكبير نيفا دوس، ياك؟ وباقي نتعرفوه ان شاء الله يا ربي. ها انتم شات التفصيل ديالو بوحدو، ها وفرج ديالو بوحدو، قال لك والو. ايوا انتم الخيرات كما كتلاحظوا معنا، وغندوزو معكم هذا النهوار هذا مزيون. هذا الزيت العود. انا الدجاج اخوتي ما كيعجبنيش بزاف، كيعجبني القطيبات كيعجبوني، هما اللي كيعجبوني بالحق. الدجاج ما عنديش معاه بزاف بالحق. وباقي هنا كيشوى، هانتوما كما كتلاحظوا معايا. المهم الخير موجود، هانتوما
باقي الخير موجود ان شاء الله يا ربي. ها باقي لنا هنا الكبده كما كتلاحظوا معانا هنايا، باقي هاد القطبه حتى هما. المهم هذه غير البريمير ميطا كما كنقولوا لها حنايا. هذه البصله كناكلها خضراء هيدا الصوت الاول. ها هاي البصله خضراء كناكلها هكا انا مع الشوا بالحق. هذه كياكلوها موالين الدار، عندهم ما نعرف محمره ولا ما نعرف كيفاش. انا غاجب لي ما تدوش عليا، ما كنعرفش في هذا الشيء هذا بزاف. معنا العائله المهم اليوم مجموعه، وانا قلت لكم في الاخر غادي نبين لكم هذا الممثل الكبير نيبا دوس. صافي يا سيدي غتبان على الكاميرا ولا لا؟ واخا يلا تحياتي وبقاو معنا. هانتوما اخوتي كما تابعتوني، هانتوما الخيرات بقات هنا مدلعه. هانتوما خلونا هاد الطابله هنا عامره. ها صافي الخيرات بقات مدلعه هنايا. هانتوما كما كتلاحظوا معايا بقات الخيرات مدلعه هنايا. المناضه كاع ما قاصوها بعدا. هانتوما كما كتلاحظوا معايا هذه ضربت تقريبا فروج. هذه ضربت فروج تقريبا. مرأة كبيرة ومراه كبيره. هذا ضرب فروج وشي 6 ديال القطوان ولا 7. ولا على حسب الخلاق لينا. وعلى حسب الخلاق قال لك كلاو عرقوها. واحد المشاركه هي اللي باقا كتسرط. ها انتم كتشوفوا هكذا كل باقا كتسرط، باقا ما شبعتش. هذه هي اللي بقات في الاخريه في الطابله. مروه عركتيها مزيان. Sí, hombre, estoy llena. ايه Sí, hombre, estoy llena. كومو Que sí, que estoy llena. بلان. Ajá. عجباتك الماكله في الطبيعه؟ Sí. نبقاو نديروها مره ولا غا مره هذه؟ Más. ها Más. ماس كريم ماس. فالي تا البنيته قالت لك اسيدي عجباه هذا الشيء هذا الماكله الطبيعه، وقالت لك راها بلان. قلنا لها واش نعاودوها؟ قالت لك سي. قالت لك ماس. واش نبقاو نديرو دائما بحال هذه الماكله هذه ولا نديرو البيصار؟ هادي. ها الماكله هذه والبيصار ما كنعجبكش؟ ها ما سبتاش. شنيا؟ ما سبتاش. ما خصكش تاكل البيصار. هاد المره غادي نبقى نديرو الجميله البيصار هنايا. ايوا خوتي سمحوا لنا البيصار. تا خصك تا البيصار نطيبوها. شوفوا اخوتي سمحوا لنا الله يجازيكم بخير. حنا بغينا غير نشاركوا معكم الغدا ديالنا ونشاركوا معكم النهوار اللي قايلنا في الطبيعه هنا مع العائله وصافي. ماشي زعما نقولوا بينا لكم المأكولات ولا شي حاجه، راه داك الشيء بسيط. وهاد البنيته كتشوف شنو كنقول لكم، كنعطيكم كنقول لكم بيبا شنو خصهم يديروها. مروه يديروا لي اللايك والاشتراك. نو اللايك واشترى. ها شتي نقول لهم يديروا اللايك والاشتراك. قول لهم بور فابور. ديري لايك واشترى. قول لهم باش القناه ولد زومي تزيد. لايك قناه ديال ولد زومي للولد زامي. زيد القدام. زيد قدام. هكاك صافا. قول لهم بالاسبانيه. اوكي. قول لهم ديروا اللايك والاشتراك باش القناه ديال ولد زومي تزيد القدام. ازر لايك. زين اللايك يا ابوني. نو لايك يا بون. وينو دابا نسولك مروه، واش عجبك الغدا هنا في الطبيعه؟ ها عجبك؟ غنبقاو نديروه دائما مره ماشي دائما. منين تكوني ما قارياش اوترا ماس منين تكون ما قارياش. والمهم الاخوان كما تابعتوني المجمار ديالنا نتوما كتشوفوا صافي دار النهايه، راه ما بقى عليه والو. بقات عليها الطرد والخبز هذا كيسخن، ولكن ما نعرف قالوا باقين عاد يزيدوا يشويو عاوتاني ما نعرف من واحد الساعه ولا شي حاجه. ها المجمر عاد كيتحرك. دابا غنضربوا غا البرارد ديالها تاي غنديروا اتاي. وشتم انا باقي لهم هنايا. شوف باقي لهم هنا الكبده، باقي لهم هنا القطبان هنايا. ما عرفنا والو هاد النهار. قال لك باقي وكنعرفوا الطبيعه كنوكل بزاف. فهمتوني؟ ايوا هادشي اللي كاين. وديك الساعه نبين لكم هاد نمن المشاهدين. يلا واخا شكرا. والمهم ديك الساعه نبين لكم الممثل الكبير ديالنا اللي جانا من الامارات نيبادوس. السلام عليكم وبقاو معنا. واللي قلت لكم الممثل الكبير نيبادريس. نيبادوس راه معروف على الصعيد العالمي. سيدي وسنه سعيده للجميع، وتدخل عليكم بالصحه والهنا والسعاده
ويكون فيها وليدات وتكون فيها البركه وتكون فيها. وفوقاش السينما دوس غترجع للسعوديه. ايوا الا كتب الله داكشي قضى الله سندوزو هنا شويه د العطله. وهنا خوتي كيتسالى هذا الفيديو ديالنا، وكنقول لكم وداعا وشكرا على المتابعه ديالكم، والى اللقاء في فرصه قادمه ان شاء الله.